البنات، كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير. اليوم غنشارك معكم واحد الوصفه، هي ماشي غير لزياده الوزن، ولكن هي وصفه صالحه للناس الرياضيين، صالحه للناس اللي عندهم فقر الدم، اللي صحيحتهم على قد الحال، اللي كيحسوا بالسخفه، كيحسوا بان الجسم ديالهم ولا القوه ديال الجسم ديالهم ما كافياش انهم يبقاو واقفين النهار كامل، كيحسوا دغيا بالسخفه، كيحسوا براسهم فاشلين. هاد الوصفه غتساعدكم حيت فيها غير لي فيتامين، فيها غير الالياف، فيها غير المعادن، يعني داكشي اللي غيفيد الصحه ديالنا 100% طبيعي. ما تخافوا منه حتى شي حاجه، ما عنده حتى شي اضرار جانبيه. اول حاجه باش غنبداو مع المكونات. المكون الاول باش غنبداو هو الصوجا اللي هي هذه. على الصوجا خديتها وطحنتها مزيان بحال هكا. بالنسبه للبنات اللي ما كيعرفوش الصوجا، انا نوريها لكم محبوب. الصوجا هي هذه، غتشدوها غتنقيوها وتحمروها في الفران شويه، ضربها الزهد باش تجينا سهله في الطحين، ومن بعد غنطحنوها. غتاخذوا الكميه اللي بغيتو. انا خديت كميات متساويه من كل شيء، يعني زيفه صغيره من كل حاجه. هاد الصوجا هي زوينه بزاف حيت كتحفز الجسم على انتاج البروتين. كما كنعرفوا بان البروتينات هما اللي كيحتاجوا العضلات باش يتقواو وباش يكبروا. بالنسبه للبنات اللي بغاو ياخذوا هاد الصوجا بوحدها، يقدروا بعدا ياخذوها قبل الفطور. تاخذوا معلقه مع كاس الحليب قبل الفطور، تبقاي واحد نص ساعه، عاد تبداي عاد تفطري عادي، يعني تاكلي الماكله ديالك عاديه. هاد الصوجا كتحفز على انتاج البروتين في الجسم، وبالتالي كتحفز على ان الواحد يزيد الوزن ديالو. ثاني مكون اللي غنحتاجو هو زريعه الكتان. زريعه الكتان غنيه عن التعريف، حتى هي فيها بزاف لي فيتامين، فيها اوميغا 3، غنيه بالكالسيوم. انا غنوريكم زريعه الكتان كي دايره في حاله ما اذا ما كنتوش عارفينها، حيت كيكونوا بعض البنات ما كيعرفوش فريمون كي دايرين هاد الاعشاب ولا هاد المكونات. الوغ هذه هي زريعه الكتان. واحد القضيه البنات، زريعه الكتان ما كتحمرش، الا تحمرات كتولي فيها مواد سامه، يعني غنشدوها غنقيوها مزيان وغنطحنوها نيشان، ما غتحمرش زريعه الكتان. الوغ وزريعه الكتان فهي زوينه بزاف للناس اللي عندهم ضغط الدم، حيت كتساعد على خفض مستوى ضغط الدم في الجسم، وحتى الناس اللي عندهم الكوليسترول هي مزيانه بزاف للجهاز الهضمي، كتقوي الجهاز الهضمي، مزيانه للامعاء، وفيها كما قلت لكم فيها دي فيتامين مزيانين بزاف للصحه. غندوزو المكون الثالث هو هذا إلان. إلان حتى هو فيه نسبه كبيره ديال الكالسيوم. بالنسبه للناس الله يسر اللي كيكونوا مهرسين، ديما كنصحوهم كنقول لهم بقاو تاخذوا إلان. إلان زوين للعظم، كيقصح العظم. بالنسبه للبنات اللي ما كيعرفوش إلان هو هذا. هو هذا إلان كيكون الحبيبات ديالو دايرين بحال هكا. هذا راه ديجا محمر، يعني نقيته وحمرته وعاد طحنته. هذا هو إلان. غندوزو المكونات الاخرين. هنا عندي اللوز حتى هو حمرته واحد شويه باش يجيني سهل في الطحين وطحنته، وباش حتى داك لوغو ديال اللوز ما يبقاش داك اللوز ديال الخضوريه ديال اللوز، يعني كيجي داك المذاق محمر زوين، كيجي بواحد الشكل ديال السفوف ولا سلو، ولكن هو بطريقه واحده اخرى، يعني ما غنديروش فيه الطحين وما غنديروش فيه بعض المكونات الاخرين. هذا اللوز. هنا عندي الزنجلان، نفس الشيء، غسلته مزيان، نقيته، حمرته وطحنته. الزنجلان مفيد بزاف للجسم، هو كيحتوي على بزاف ديال الفيتامين، فيه الكالسيوم، فيه الزنك والمغنيسيوم، فيه بزاف ديال الالياف، وفيه قيمه غذائيه عاليه بزاف بزاف بزاف، ومزيان للصحه اون جينيرال. يعني كما شفتوا هاد المكونات كاملين فيهم غير لي فيتامين،
يعني كلشي مزيان، كلشي مفيد للصحه ديالنا، ما نخافو حتى بشي حاجه. وعندنا هذا المكون حتى هو الشوفان، نفس الشيء خديته حمرته واحد شويه وطحنته. الشوفان كما كنعرفوا مزيان بزاف للامعاء، مفيد للناس اللي بغاو زياده الوزن، يقدروا ياخذوه بوحديته حتى هو مزيان مع الحليب ولا مع دانون، مزيان زياده الوزن. كيتخاد مع مكسرات باش كيساعدوا في انتاج البروتينات وكيساعدوا الجسم باش انه يتزاد فيه الوزن. الشوفان مزيان بزاف للامعاء، يعني عندهم مشاكل في الامعاء، ومزيان للمعده حتى هي. واخر مكون اللي غناخذ هو النافع. النافع كيعطي داك اللوغو زوين، داك المذاق زوين ديال النافع، حتى هو كيجي زوين في هذه الوصفه. هذه الوصفه البنات تقدروا ديروها حتى للدراري الصغار، غير بالنسبه للدراري الصغار ما نديروش السوجه. السوجه فيها بزاف ديال الهرمونات الانثويه، داكشي علاش من الاحسن ما نعطيوهاش للدراري الصغار وما نعطيوهاش للدراري اون جينيرال. يعني هاد الوصفه يقدروا حتى الدراري ولا الرجال يستعملوها مزيانه، حيت هي كتقوي اكثريه بالنسبه للناس الرياضيين والناس اللي كيديروا ان افور كبير وسط النهار. يعني نقدروا نديروا هاد الوصفه، ولكن من الاحسن ما نديروش السوجه حيت فيها هرمونات انثويه. يعني نديروا جوج مكونات كاملين وهي من الاحسن ايفيتيوها. كما قلت لكم النافع مزيان بزاف للدراري الصغار. كما كنعرفوا الوليدات الصغار فاش يلاه كيخلقوا كيكون فيهم داك الوجع، كنديروا لهم النافع في الرضاعه وكيوليو مزيان. يعني مزيان للوجع، مزيان للالم ديال المصارن، مزيان للناس اللي العيالات اللي كيرضعوا كيدير الحليب، مزيان لفقر الدم، الناس اللي عندهم مشكل في الهضم داك المعده والمصارن، وكيقوي المناعه في نفس الوقت. وبيان سور لو غو ولا الطعم ديالو كيجي زوين بزاف. اذا انا بالنسبه لهاد الوصفه غنستعمل هاد المكونات كاملين. غناخذ اول حاجه غندير اللان، غندير زلافه صغيره، يعني خديت نفس الكميه من كل شيء. غندير عليه الزنجلان، غندير عليه اللوز. اللوز حتى هو فيه بزاف ديال الفيتامين، فيه الكالسيوم، فيه الصوديوم، فيه الحديد، كيقوي الجهاز المناعتي اون جينيرال. فيه فيتامين A، فيتامين E حتى هو، مغنيسيوم، و بيان سور فيه الفوائد للبشره ديالنا، حيت اي حاجه كليناها كتعطي الفائده اوتوماتيكمون على البشره ديالنا وعلى الشعر. اللوز مزيان للشعر، مزيان للبشره اون جينيرال، وعنده بزاف الفوائد بالنسبه للدماغ، وتا هو كيساعد في زياده الوزن. هنايا غنديرو الزنجلان، ديجا درنا الزنجلان. هادي زرعه الكتان، حيت بحال في اللوان كيتخلطوا ليا. فوالا زرعه الكتان كنعاود نذكركم البنات ما خصهاش تحمر، يعني غدار نيشان بلا ما تحمر. الا تحمرات كيوليو فيها مواد سامه الله يستر، داكشي علاش خصنا نيفيتيو اننا نحمروها. غندير الصوجه، ما فيها باس نعاود نذكركم هاد الوصفه يقدروا ياخذوها حتى الرجال اكونديسيون ما نديروش الصوجه حيت فيها هرمونات انثويه، هي كتساعد على افراز الاستروجين. يعني من الافضل ما نديروش الصوجه الا كانت هاد الوصفه غتستعمل من طرف الدراري ولا الرجال. حتى الوليدات الصغار اللي عندهم مشكل في نقص الوزن، كيكون عندهم الوزن قليل وكيكونوا كياكلوا ما كيبانش فيهم، ولا بعض الوقت ما كيكونوش كياكلوا كاع، نقدروا نديروا لهم هاد الوصفه. بيان سور ما غنديروش فيها الصوجه وما غنديروش فيها زرعه الكتان، يعني غيبقاو غير المكونات الاخرين طبيعيين، ما نخافوا منهم حتى شي حاجه. انا النافع هنايا مجهد شويه حيت النافع البلدي، غندير معلقه واحده باش ما يجينيش داك لوغو، من بعد كيولي داك لوغو شويه مر، من الافضل ما نكثرش. وغندير الشوفان مطحون. بالنسبه لزياده الوزن هو كيبقى كل واحد وصحته، ولكن هذه الوصفه
كما قلت لكم هي كتساعد الجسم، كتعاوننا بدوك لي فيتامين اللي كيكونوا ناقصينا. بالنسبه للناس اللي عندهم فقر الدم حتى هي مزيانه بزاف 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 فقر الدم، حيت فقر الدم هو عباره عن نقص في الفيتامينات والمعادن في الجسم وخصنا نعوضوهم. هنا كنت غندير حتى العدس مطحون، غير نسيتو الصراحه. العدس مطحون مزيان بزاف للناس اللي عندهم فقر الدم، يقدروا ياخذوه ينقيوه ويحمروه واحد شويه، من بعد يطحنوه نخلطوه مع كاس الدانون ونبقاو ناكلوه مورا الفطور ولا قبل الفطور، كل واحد على حساب مسارنو، حيت كاينين اللي كيضروا دانون ولا داك لي فروي باردون كاين اللي كيضروا دوك لي برودوي ليتي، كاين اللي كيضروا في المصارن. يعني من الافضل ما ياكلوش قبل الفطور، ياخذوا مورا الفطور حتى نفطر مزيان فطوري كما العاده. ناخذ كاس ديال دانون ندير فيه معلقه ديال العدس مطحون وناكلو مزيان بزاف لفقر الدم. حتى البربه مطحونه مع الليمون حتى هي كتفيد بزاف الناس اللي عندهم فقر الدم. شنو عاوتاني الحمص، غتاخدي الحمص غتغسليه وغديريه في الماء يبات ليله كامله، بيان سور غطيه وديريه في الثلاجه باش ما طيح فيه حتى شي حاجه. وفي الصباح بكري غتشربي داك الكويس ديال الماء ديال الحمص، حتى هو مزيان بزاف وفعال الناس اللي عندهم فقر الدم. الوغ هنا البنات غنخلطوا هاد المكونات ديالنا كاملين، غنخلطوا كل شيء. بالنسبه هذا ما درتش فيه السكر حيت انا غنخلطوا بالعسل، داكشي علاش ما درتش فيه السكر. هو كيبقى على حسب الذوق، الناس اللي بغاو يديروا السكر يقدروا يديروا السكر ثقيل، يديروا الكميه اللي بغاو. انا غنخلط كلشي بالعسل اللي غنستعمل هو هذا، هو مكتوبه فيه عسل حر الله اعلم. المهم انا هو غنخلط به الوصفه ديالي وصافي. غنزيد عليه شويه ديال زيت البلديه. غناخذ زيت البلديه غنرونها مع العسل وغنخلط بها الوصفه. بالنسبه لهاد الوصفه البنات نقدروا نديروا حتى لا ميم شوز نفس الشيء اللي قلت لكم مع العدس، الوصفه ديال فقر الدم. نقدروا ناخذوا كاس ديال دانون، غناخذوا هاد المكونات غنخلطوهم مزيان باش ندمجوا مع بعضياتهم. ناخذوا معلقه كبيره نديروها في داك كاس دانون، ولا نديروا كلشي في زلافه، ناخذوا زلافه نديروا فيها معلقه من هاد المكونات ونكبوا عليها داك كاس دانون نخلطوه مزيان وناكلوه. كيجي زوين بزاف في المذاق وفي نفس الوقت كنستافدوا من المكونات كاملين. كيجي بحال دوك لي ياغورت اللي كيتباعوا بحال الكريك ولا بحال اللي كيكونوا فيهم المكسرات، ولا كيجي بحال داك يومي اللي كيكون فيه الزرع القمح. وهنا كتكون فيه واحد النكهه زوينه، فيه المذاق ديال جميع المكونات اللي درنا. بالنسبه للبنات اللي ما عندهمش ولا اللي بغاو يزيدوا شي حوايج على هذا الشيء، بيان سور عندكم كامل الحريه، تقدروا تزيدوا الكركاع، تقدروا تزيدوا لاكاجو، بيستاش، اي نوع من المكسرات. انا هنايا اقتصرت فقط على دوك المواد الاساسيه اللي خصهم يكونوا في هاد الوصفه، يعني داك زريعه الكتان، الصوجا، اللوز حتى هو كيساعد بزاف، الشوفان والإلان، يعني فريمون داك المواد الاساسيه اللي خصهم يكونوا هما هادو. بالنسبه للمواد اللي خصكم ولا اللي بغيتو تضيفوهم، تقدروا تضيفوا اللي بغيتو من المكسرات اللي عندكم. تقدروا ما ديروش كاع هادشي اللي درت انا، يعني داكشي كيبقى اختياري. يقدروا البنات يبغيو يخلطوا هاد الخلطه بالشكلاط، كيبقى عندكم كامل الاختيار. انا كنفضل انني نخلطها بالعسل باش انها تبقى وصفه 100% صحيه، حيت الشكلاط شويه كيكون فيه بزاف ديال السكريات. كنفضل انني ما نديرش الشكلاط، داكشي علاش غنخلط الوصفه ديالي بالعسل. الوغ غنوجد العسل والزيت ونرجع لكم بالوصفه ديالنا. دابا غنخلطوا المكونات ديالنا كاملين. هنايا درت زيت الزيتون ودرت العسل. بالنسبه للبنات اللي غتجيهم زيت الزيتون مجهده ولا اللي ما كيقدروش على زيت الزيتون، يقدروا يستعملوا غير العسل بوحديتو ويزيدوا عليه شويه ديال الزبده، بيان سور على حسب كيبقى كل وحده وشنو كتبغي وكل وحده والذوق ديالها.
حنا غنخلطوه دابا عادي بحال السلو ولا بحال السفوف اللي كنديرو في رمضان. غنخلطو كلشي مكونات عادي، وداك الساعه اللي بغات يكون قاصح مزيان، واللي بغات يكون شويه خفيف كيبقى داكشي على حسب الاختيار. راه غنبقى نخلط حتى يندمج ليا كلشي. هنا البنات من بعد ما خلطت الخليط ديالي مزيان بزيت الزيتون وبلا عسل كيولي خليط متجانس، كلشي كيتجمع مع بعضياتو. درتهم كويرات بحال هكا، كيجي بحال الشكل ديال السفوف ولا ديال السلو، كل واحد كيسميها على حسب المنطقه ديالو. الوغ هاد الكويرات كيجيو بحال هكا، نقدروا ناخذوا وحده ولا جوج كويرات كل نهار، يعني مورا ما نفطروا الفطور ديالنا العادي غناخذوا واحد الكويره ديال هاد التقيوتات نقولوا لهم اللي درنا، وداوموا عليهم. غتحسوا بصحيحتكم مزيانه، السخفه ما غتبقاش فيكم، غتحسوا بان وليتو كتهزوا شويه ديال الوزن، وبشويه بشويه ان شاء الله. وكونوا واثقين بان هذه الوصفه طبيعيه 100%، ما تخافوا منها حتى شي حاجه. هانتوما شفتوا بعينيكم فيها مكونات طبيعيه، فيها كو دي فيتامين، فيها معادن، فيها الياف، يعني غتستافدوا منها. وكنتمنى لكم الصحه والسلامه ان شاء الله، ونتلاقاو في وصفه واحده اخرى.